السلام عليكم شباب. اليوم هلا اشتريت هذا التلفزيون مثل ما سامعين صوت وشة من دون لا صورة ولا شيء. اوكي، ما في كنترول كمان. مثل ما شايفين عم بغير صوت الوشة ثابت، ومكبيله يونيفرسال. شكلهم STR رايحة، هي تيجي جاي 66 53. بطل في منها كيف حاطين سنتها محل الفيوز، مددين لي شرايط، عاملين لي خرايط، واكتر من هالشي كله. شوفوا كيف من تحت، عشان هيك في مصلحين انا اوقات يعني بدعي عليهم مش بدعي لهم. يعني عيب، عم تاخد اجرك زبط شغلك. تركين هذا الفحم هيك، عامل لي توصيلات. هذا شريط الVCC تبع اليونيفرسال باور يونيفرسال. لا قطع يا حبيبي منه لا جارد الحام ولا شي. هلا بدنا نظبط التلفزيون، نجهزه، نظبط له باور على 100 بعدين بنشوف مشكلة الصوت. اوكي، اول شغله. وكمان في شغله، الزبون شوف قد ايه المصلح عفن. هي منا هالمشكله يعني، بس الكاباستر تحط اصبعك عليه تلاقيه شو نافخ. ثواني بس، انا فيني عادي هيك وسواس. طلع كيف عامل بومبي. هذا بأثر على التلفزيون يعني نافخ، ما مغير له اياه كمان. بدنا نظبط كل شيء هلا على 100 ونرجع نصلح العطل الاساسي. يمكن بس اجرد الحام وظبط الكاباسترات وعير باور يمكن يمشي الحال، ما بنعرف. هذا العطل بيجي يا دائما يا من الاي سي او من IC الاوكسيليتر. مشان مشكله صوت اكيد ما خص لا الجهد لا الباور ولا IC الفرتيكال ولا التيونر. طلع صوت وشي يعني يا بيكون هي عامله الانبوت تاعولها او في ايرور، او مشكله بالCPU الاساسي، الIC الكمبيوتر الاساسي. هاي بعد ما خلصنا هلا نجرب. احتمال يكون على جرد الحام مش الحال. نحن نجرب الصوت. انا فحصت IC الصوت، جردت الحام، تأكدت من الكاباسترات ما في شي مشورط، والVCC واصل عليها نظامي. شو بعدنا نحط؟ خلاص هاي كهرباء.
اوكي وهاي تاني بالكهرباء. شفت انه انت صوتت الشريط من هون. بعده الصوت خش، خلص بعده عم يخش. هلا والله راح. بعده عم يخش. طيب اذا ما في عطل هيدي مشكلة من السيرفس. هلا حنحكي عن موضوع السيرفس كيف. خلينا بس نجرب على القضية. هون الشام العنطان. اوكي في صوت هسا، ما في بس يكون ما في اذاعة ما في صوت. نشوف اذا في كنترول صوت. اوكي فهذا بنفوت على سيرفس التلفزيون. اول شي خلينا نجرب على الاي في. ثواني بس. إذا صعدت إلى الأعلى اوكي وقد تسقط في في صوت. فاذا هلا المشكلة بنفوت على السيرفس، نرجع على الاشتراك. هذا كودو 045 على الجوكر. اوكي نكبس الخضراء الحمراء، نكبس منيو. هاي الخضراء حمراء 0 4 5. اوكي تفضل. هلا هيدا النوع ستار. تكبس القائمة لو ما كان عندك هذا ريمون الأساسي، بتكبس المنيو. يمكن تكبس أول مرة المنيو يفتح لك برمجة، أنت لازم توصل على صفحة كبسة الألوان، صفحة الألوان. كبسة منيو مرة، كبسة ريتيرن يعني هاي اللي بترجع على المحطة اللي قبل، ريفيرسي عفوا. هاي بسرعة ورا بعض. منيو، إعادة، ميوت. ممكن بسرعة. ثواني بس. نسيتوني السيرفس. منيو ريتيرن ميوت. لازم ينكبسوا بسرعة ورا بعض. اوكي هلا هاي الصفحة ما بدنا اياها. كيف نقلب بالصفحات؟ بكبسة السليب. كبسة سليب. مشكلة. فإذا في عدة أنواع، إذا مش السليب يكون الميوت. الميوت اللي بتعمل كتم. قلبت الصفحة. في صفحة للصوت للميوت لهذا النوع، مش هاي. وهاي للغة. هاي ميوت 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 ديلاي. هاي صفحة الميوت. تنزل على تاني وحدة ميوت كنترول. عفوا خلي تحت الفم. هاي الكنترول اللي تحت البي دبليو ام راح صوت. اوكي بس مشان نحن نتأكد نرجع للإذاعة اللي كنا حاطينها. اوكي نحول على الاي في مشان نتأكد 100%. بنوطي الصوت، لازم يوطي على الأخير. علي الصوت تمام. نحط ميوت 100%. اشتغل التلفزيون. فإذا كانت المشكلة الأساسية سيرفس وصلحنا الباور، هيك بكون مش حال التلفزيون كله على 100%. طبعا هيدي الترددات هاي هلا أكد التلفزيون عشان هو تزامن الصورة. ليك ولا ستودون بالتأكيد زيارة البلاد التي منحت العالم